الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه اللهم أبطل سحر التفريق بين الزوجين بسم الله يبطل سحر التفريق يخرج كل جن سكن الجسد للتفريق اللهم أبطل سحر التفريق بين الزوجين يا رب العالمين
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون ألقوا ما أنتم ملقون ألقوا ما أنتم ملقون بسم الله تفجر عقد سحر التفريق في المعدة بسم الله تفجر عقد سحر التفريق في المعدة بسم الله تفجر عقد سحر التفريق في المعدة بسم الله تفجر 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 بسم الله تتخلصون من أخلاط المعدة بسم الله تتخلصون من أخلاط سحر التفريق في المعدة بسم الله تلقون أخلاط سحر التفريق من المعدة بسم الله تلقون بسم الله تلقون بسم الله تلقون ألقوا ما أنتم ملقون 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 فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله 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 السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله اللهم أبطل سحر التفريق اللهم أبطل سحر التفريق رغم أن في حادم السحر يا رب العالمين أبطل سحر التفريق يا ذا القوة المتين بسم الله يبطل سحر التفريق بسم الله يبطل سحر التفريق بسم الله يخيب خادم سحر التفريق بسم الله يخيب خادم السحر بسم الله يخيب حارس السحر إن شاء الله بسم الله يبطل سحر التفريق قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله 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 السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا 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 فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر ولا يفلح الساحر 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 حيث أتى
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم، والله ذو الفضل العظيم، والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا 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 حسدا. اللهم عليك بكل جن دخل الجسد حاسدا ففرق بين الزوجين، اللهم أبطل حسده، أبطل حسده، أبرد حر عينه يا رب العالمين، أخرج حر العين وبردها من الجسم يا ذا القوة المتين. حسدا من عند أنفسهم، حسدا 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 من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا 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 حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله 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 وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا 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 ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتها الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وألف بين قلوبهم. اللهم ألف بين قلوب كل زوجين يا رب العالمين. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله
لعلكم ترحمون. اللهم أصلح كل زوجين، اللهم أصلح بين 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 كل زوجين، اللهم رد كل زوجين، اللهم رد كل زوجين إلى بعضهما، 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 اللهم ردهم إليه، اللهم رد بعضهم إلى بعض، رد بعضهم إلى بعض، رد بعضهم إلى بعض، انزع من قلوبهم كل كراهية وحقد يا رب العالمين، أبطل ما عليهم من سحر من تفريق، أبطل ما عليهم من سحر التفريق، أبطل ما عليهم من سحر التفريق يا ذا القوة المتين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا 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 ربنا إنك رؤوف رحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فبما رحمة من الله لينت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها ومن آياته أن خلق لكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعلكم من أزواجكم بنين وحفدا ورزقكم من الطيبات ورب رزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلح خير اللهم عليك بكل جن حاسد دخل للجسد ففرق بين الزوجين اللهم عليك بكل جن حاسد دخل للجسد ففرق بين الزوجين
اللهم عليك بكل جن حاسد للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق قعد، للتفريق قعد، للتفريق تربص، للتفريق سكن، للتفريق أتى. اللهم عليك بكل جن حاسد جاء للتفريق وللطلاق. اللهم عليك بكل جن حاسد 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 للتفريق والطلاق سكن، للتفريق والطلاق سكن. يا رب عليك بكل جن حاسد بعد بين الزوجين في الفراش، بعد بين الزوجين في الفراش، فرق بين الزوجين بالفراش، فرق بين الزوجين بالفراش، فرق بين الزوجين في الفراش، فرق بين الزوجين في الفراش، فرق بين الزوجين في الفراش، فرق بين الزوجين في الفراش. اللهم عليك بكل جن حاسد فرق بين الزوجين في الفراش، فرق بين الزوجين في الفراش، فرق بين الزوجين بالفراش. اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للتفريق بين زوجين، اللهم عليك بكل جن جاء بسحر للتفريق بين الزوجين، اللهم ابطل سحره، اللهم ابطل سحره، اللهم ابطل سحره. يا رب عليك بكل جن جاء بسحر للطلاق والتفريق بين الزوجين، اللهم ابطل سحره، اللهم ابطل سحره، اللهم ابطل سحره، اللهم ابطل سحره. بسم الله يبطل، بسم الله يبطل السحر، السحر ان الله سيبطله، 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 سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. اللهم عليك بكل جاء بكل جن جاء بسحر فباعد بين الزوجين في الفراش، باعد بين الزوجين بالفراش، باعد بين الزوجين بالفراش، جاء بسحر فباعد بين الزوجين بالفراش، باعد بين الزوجين بالفراش، باعد بين الزوجين بالفراش، باعد بين الزوجين في الفراش، باعد بين الزوجين بالفراش. اللهم ابطل سحره، اللهم رد كيده في نحره، ابطل سحره، ابطل سحره، ابطل سحره، ابطل سحره يا ذا القوة المتين. اللهم عليك بكل جن عاشق سكن الجسد ففرق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن عاشق سكن الجسد ففرق بين الزوجين وباعد بينهما في الفراش، اللهم عليك بكل جن عاشق سكن الجسد ففرق بين الزوجين وباعد بينهما في الفراش، اللهم عليك بكل جن عاشق سكن الجسد ففرق بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن عاشق سكن الجسد للتفريق، اللهم عليك بكل جن عاشق للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق سكن، عليك بكل جن عاشق سكن الجسد للتفريق بين الزوجين، للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق سكن، للتفريق سكن، للطلاق سكن. اللهم رد كيد كل جن عاشق سكن الجسد للطلاق بين الزوجين، للطلاق سكن، للطلاق سكن، للطلاق سكن، عليك بكل جن عاشق للطلاق سكن. اللهم رد كيد كل جن عاشق للطلاق سكن، للطلاق سكن، للطلاق سكن، للطلاق سكن، للتفريق سكن، للطلاق سكن، للطلاق سكن، للطلاق سكن، للطلاق. اللهم عليك بكل جن عاشق باعد بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن عاشق باعد بين الزوجين، اللهم عليك بكل جن عاشق باعد بين الزوجين في الفراش، اللهم عليك بكل جن عاشق باعد بين الزوجين في الفراش يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. عينا يشرب بها عباد الله
يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا فانفجرت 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 منه اثنتا عشرة عينا. اللهم فجر عقد سحر التفريق، اللهم فجر عقد سحر التفريق، اللهم فجر عقد سحر التفريق، اللهم حل عقد سحر التفريق، اللهم حل عقد سحر التفريق في الرأس يا رب العالمين. حل عقد حل فجر عقد سحر التفريق في الظهور، حل فجر عقد سحر التفريق في الظهور، حل فجر عقد التفريق في الصدور، حل فجر عقد التفريق في الأكتاف. اللهم فجر عقد سحر التفريق في البطون في البطون في البطون في المعدة يا رب العالمين. اللهم فجر عقد سحر التفريق في المعدة، اللهم فجر عقد سحر التفريق في المعدة، اللهم فجر عقد سحر التفريق في الأرحام يا رب، فجر عقد سحر التفريق في الأرحام، اللهم انسف عقد سحر التفريق في الأرحام، اللهم فجر عقد سحر التفريق في القبل والدبر يا رب العالمين. اللهم فجر عقد سحر التفريق، فجر عقد سحر التفريق، فجر عقد سحر التفريق في العورات وفي الأقدام وفي كل الجسد يا ذا القوة المتين. اللهم فجر عقد سحر الطلاق يا رب، فجر عقد سحر الطلاق يا رب، فجر عقد سحر الطلاق في الأجساد وخارج الأجساد يا ذا القوة المتين. بسم الله تفجر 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 تفجر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.